السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم في حلقة من الحلقات المهمة والمميزة جدا، وهنعرف خلالها أهم أدوية الكحة الموجودة في الصيدلية، وكمان أهم الجرعات الخاصة بكل نوع. ويا ريت لو أنت لسه أول مرة تتفرج علينا ما تنساش تدعمنا وتدوس لايك، تعمل سبسكرايب للقناة، وتفعل زر الجرس عشان توصلك الفيديوهات الجديدة أول ما تنزل على طول. قبل ما نبدأ عايزك تعرف إن الكحة بتتقسم لنوعين كبار، وهما الدراي كاف اللي هي الكحة الناشفة، والويت كاف اللي هي الكحة اللي ببلغم. بالنسبة للكحة الناشفة فاحنا بنوصف ليها انتي تاسيفز، ودي أدوية بتعمل ديبريس أو بتوقف الكاف سنتر اللي هو مركز الكحة في المخ. أما بالنسبة للكحة اللي ببلغم فاحنا بنوصف ليها إما ميوكوليتيك اللي هي أدوية مذيبة للبلغم، أو إكسبكتورانت اللي هي أدوية طاردة للبلغم. خلينا نبدأ الأول بالأدوية اللي بتوصف للكحة الجافة أو الناشفة، وزي ما قلنا احنا هنوصف ليها الأدوية الأنتي تاسيفز. أول مادة فعالة معانا وهي البيوتاميريت ستريت، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي الكاف كات والساين كود، ودول جرعتهم في المتوسط بتكون 15 مللي كل 6 ساعات يوميا. نيجي للمادة اللي بعد كده وهي البنبروبين، ودي بتكون موجودة في أصناف زي البيكتي برو، وده جرعته في المتوسط بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. تالت مادة فعالة معانا وهي الكلوبيراستين، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي النوتوسيل والسيداتوس شراب، ودول جرعتهم بتكون 5 مللي كل 8 ساعات يوميا. رابع مادة فعالة معانا وهي النوسكابين، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي التوسكابين والنوسكافين، ودول جرعتهم بتكون من 5 إلى 10 مللي كل 12 ساعة يوميا. نيجي للمادة اللي بعد كده وهي الديكستروميثورفان، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي الكوديفان، وده جرعته بتكون 5 مللي كل 6 إلى 8 ساعات يوميا. بس خد بالك إن الديكستروميثورفان لما بيكون لوحده ما بيكونش أفضل حالة، عشان كده في شركات بتحط مع المادة دي مواد أنتي هيستامينيك أو مضادات للحساسية عشان الألرجيك كف، زي مثلا الكودافين إن والتوسيفان إن والكوديلار واللينوتابي والرينوتوس، ودول جرعتهم في المتوسط بتكون من 5 إلى 10 مللي كل 6 إلى 8 ساعات يوميا. آخر مادة معانا وهي البيبازيسيد، والمادة دي ما بينزلش منها شراب، وهنلاقيها موجودة في صنف واحد بس، وهو السيلجون، سواء الأقراص أو السيلجون نقط أو السيلجون لبوس. خد بالك كمان إن الهيربال برودكتس أو الأدوية المستخلصة من الأعشاب بتكون أفضل للكحة الناشفة، وأشهر الأصناف الموجودة في السوق منها هي البرونشيكم والألفيولين، ودول جرعتهم بتكون 5 مللي كل 8 ساعات يوميا. كمان البنتاماكس والبلسم، ودول جرعتهم بتكون 15 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو مثلا البيبتون والجوافة والإيفيبرونت والروتا هيليكس، والأربعة دول بتكون جرعتهم 10 مللي كل 8 ساعات. نروح بقى للأدوية المستخدمة لعلاج الكحة اللي ببلغم، وزي ما قلنا إن إحنا بنوصف ميوكوليتكس وإكسبكتورانت. ويلا بقى نروح لأشهر المواد الميوكوليتك معانا. وأول مادة معانا وهي الأمبروكسول، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي الميوكو والأمبروكسول والبرونكو برو والميوكوفار والميوكوبيكت والميوكوسولفين، ودول جرعتهم بتكون من 5 إلى 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. نيجي للمادة اللي بعد كده وهي البرومهكسين، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي البيسولفون والسولفوليتيك والسولفين شراب، ودول جرعتهم بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. نيجي للمادة اللي بعد كده وهي الكاربوسيستين، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي الكاربوليز والميوكوسول والافيتشيست، ودول جرعتهم بتكون من 10 إلى 15 مللي كل 8 ساعات يوميا. نيجي للمادة اللي بعد كده وهي الأستايل سيستين، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي السولفي ميست شراب، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو هنلاقيها في فورات مشهورة زي الأستايل سيستين فوار، وده جرعته بتكون كيس كل 12 ساعة يوميا. خد بالك إن المادة دي تنفع في الحمل لأنها كاتيجوري بي. خد بالك كمان إنك ممكن تلاقي الأستايل سيستين محطوط عليه مواد أنتي هيستامينيك، زي مثلا اللوبريكاف شراب،
وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو ممكن تلاقي مادة الأستايل سيستين محطوط عليها أعشاب الإيفي ليفز، زي مثلا الإيفي أستايل سيستين شراب، وده جرعته بتكون من 5 إلى 7.5 مللي كل 8 ساعات يوميا. في مادة أخيرة وهي الكربوكسي ميثايل سيستين، ودي هنلاقيها موجودة في أصناف زي الميوكوليز والسولفكس شراب، ودول جرعتهم في المتوسط بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. خلينا بقى نروح للأدوية اللي بتكون عبارة عن ميوكوليتيك اللي هي مذيب بلغم، عليها اكسبكترانت أو طارد للبلغم، وكمان عليهم برونكو دايليتور أو موسع للشعب. والأدوية دي تعتبر كتيرة جدا باختلاف المواد الموجودة فيها، احنا هنذكر بس أهم الأدوية، ودي تعتبر أكتر أدوية بتخرج في الكحة. زي إيه؟ زي الأولفين شراب، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو مثلا الألتراسول، وده جرعته بتكون 15 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو الأوسيبكت شراب، وده جرعته بتكون من 10 إلى 15 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو الفورفنت شراب، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو الفينتوكاف شراب، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 6 إلى 8 ساعات يوميا. أو الفاركوسلفين شراب، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. خد بالك إنك ممكن تلاقي أدوية بتحتوي على إكسبكترانت اللي هو طارد للبلغم عليه برونكو دايليتور. زي إيه؟ زي الأوكتوفنت بلس، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو ممكن تلاقي أدوية بتحتوي على ميوكوليتيك اللي هو مذيب بلغم عليه برونكو دايليتور اللي هو موسع شعب. زي إيه؟ زي الميوكوفيلين شراب، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. نروح بقى لآخر تجميعة معانا، وهي أدوية الكحة اللي بتشتغل كأنتي تصف اللي هي للكحة الناشفة، وعليها مادة اكسبكتورانت أو طاردة للبلغم، ودي تنفع للاتنين سواء الدراي كف أو الويت كف. زي إيه مثلا؟ زي الأوبليكس إن، وده جرعته بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. أو مثلا البرونكوفين والتوسيكان، ودول جرعتهم بتكون 5 مللي كل 6 إلى 8 ساعات يوميا. أو البرونكوتيك شراب والفيكسوليتيك والبالموكير، ودول جرعتهم بتكون 10 مللي كل 8 ساعات يوميا. وبكده نكون عرفنا أهم أدوية الكحة الموجودة في الصيدلية، وعرفنا أهم الجرعات الخاصة بكل نوع والفروقات اللي بينهم. ولو عايز تعرف أكتر عن المواد الفعالة اللي فيهم، تقدر ترجع لحلقة أهم أدوية الكحة، هسيبها لك تحت في صندوق الوصف. وأتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا بالحلقة دي، ولو عجبتكم ما تنسوش تعملوا شير ليها، لأن ده بيساهم في نشر الحلقة لأكبر عدد من الناس. وفي النهاية، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.